تلاحقي تلاحقي فليس فوق أضلعي دروع، تلاحقي على الرخام والحجر، تلاحقي على الضمائر التي تنام في العراء تحت خوفها الكثيح، تلاحقي ما عاد ماء العين يشبه الدموع، وهدد الرياح والمطر بيغضة الجراح في الحروف والدماء في بنفسج النشيد. هي الحياة في انتفاضها وعنفها، هي الخروج من دوائر البراءة الخضراء والسكون والعدم. تلاحقي تلاحقي فما أنا سوى مسافر ألاحق السقات والجبات والهموم والخطر. على الرصيف بعت أول القطاف والتماثل القديم والغمام والمطر. أموه الحياة للبشر، ألون الحياة للبشر، أهدهد النفوس حين ينشر المدى طيوفه، والرمل تستحم بالندى عيونه، وينثر القمر ملامح الذي ينام في دمي صحيفة من الهوى القديم. تلاحقي تلاحقي فكل ما بذرته في النبض ذاب فجأة وغاب في البعيد وجهه الوسيم. تلاحقي تلاحقي فليس فوق أضلعي دروع، تلاحقي فربما أصيب لفحة من الجحيم في دمي فيولد الربيع. لعلني إذا رجعت من ممالك الذهول أستعيد ذلك الذي تركته بلا وسادة ولا غطاء. ينام بين أذرع الملوثين بالسموم والوباء. تلاحقي فماؤه إن عاد صوته الذي كأنه مدينة بيضاء تحت الشمس لن يعود. السير في مواسم الرياح عاريا أصابه بالخوف، أسرج الهموم في عيونه وأحكم القيود. تلاحقي فربما خرجت من أكفاني القبيحة النسيج، رغت من براثن الجمود لحيظة أمتد في الفضاء، أسمع النيام صوت فصحي المجيد. فإنني أخاف أن أموت قبل أن أقول ما أريد. تلاحقي تلاحقي يا نار في سفينة الدماء، ونشري بروقة الخضراء للذين يحملون رحشة الغناء. فموعد الذهاب حان، والمدينة الزرقاء أشرعت لغاتها وحددت مواقع الذين يعرفون. فلتكن مشيئة البقاء للمعدن الذي تمجه الرياح في صهيلها، معذبا وصادقا وصابرا في النار لا يذوب. فالنار تأكل الهشيم والحطام، النار صحوة الضمير قلب طهره إن نام لا تنام، النار صحوة الضمير قلب طهره إن نام لا تنام.